سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم معنا اليوم تشكيله جديدة ديال الكريب وجوهره. حطيت لكم جوهره متنوعة، تشكيلات كاع اللي دخلوا جدادين، حاولت انني ندير لكم منهم لوينات. انا غنسرح لكم تشوفوا. غنبداو بهاد الزويوقه هادي، ها هي راه حطيت عليكم داك الناط في الفيديو غير بوحدها، mais اليوم قلت ندير لكم مع الكريب، يعني ن marier لكم هكا جديد بهاد deux pièces. هانتوما يعني كيف العادة الثوب حريري يعني طايح. عندنا هاد la bande هادي ديما كيكون فيها اللون بوحدو، وهنايا كيكون صقلي. بالنسبة لل métrage ديالها كتكون فيها 3 متر و20 على متر و20، يعني راه تصلح قفطان، تصلح كيف ما حتى تكشيطه، يعني حتى الناس راه خدموها تكشيطه deux pièces. هانتوما كتشوفوا، و marier ت لكم معاها الكريب ديال كوريا. هانتوما حريري، شوفوا راه غير هكا. هانتوما شوفوا كيبقى كيتموج. هانتوما وهنا نحطها لكم تشوفوها هكا. بالنسبة للثمن راه دايرين فيها ثمن مناسب ومشجع، راه بجوج بهم 400 درهم، يعني كيف العادة الاثمنه ديالنا هرز دقدق. هانتوما شفتوها. مثلا اللي بغات تطرز ممكن تاخذ هاد اللوينات وتخرجهم في الطرز، اللي بغات تخدم بالبرشمان ممكن تاخذ اللوينات وتزيدهم في البرشمان، اللي بغات دير المعلم بجوج الوان مثلا ممكن، اولا اللي بغات تخرج كاع شي لون من هنا وتخيط به هذا. يعني راه هاد العام راه كاين هاد le style هذا راه tendance. هانتوما كتشوفوا كيف ما كاينه هاد الزويقه هادي. بالنسبة للثوب راه نفس الثوب، يعني حريري ما كنبدلوش. هانتوما يعني الطريقة ديال جداواتنا اللي وريتكم. هانتوما كتشوفوا الزويقه راه غزاله، زويقه تنسيكم في الاخرى. هادي خرجت مع هاد اللوين حيت الصراحة ضواها. هانتوما شفتوها. انا هادي دابا نتخيلها مثلا مخدومة يا اما اللون في اللون، ولا يخرج هاد le vert pistache وتخيط به تجي حلوة. هانتوما نخلي لكم هكا باش اللي عجبها تسكريني la photo ديال اللون اللي بغات. والثمن عاود نفكركم بالثمن 400 درهم بجوج بهم. هاد الزويقه راه كان على اقبال كبير، عاوتاني هي دخلات. هانتوما الكريب ديالنا خدمي وعينيك مغمضين، يعني طرزي نبتي ديري المعلم، خدمي بالماكينه باش ما عجبك خدمي، يعني الجودة الحمد لله المصداقية، ما عمرنا بدلنا هاد la matière ديال الكريب. هانتوما الخياطات كاع اللي خدامين معاهم راه تقريبا وجدوا بها la collection ديال رمضان، شي حاجة اللي هانتوما شفتوه. كاينين لوينات اخرين ها هما. هادي زويوقه الاخرى حتى هي حطيت لكم داك النهار في الفيديو راكم شفتوها، حتى هادي غزاله. على فكرة هاد الزواقه هادي خداوها العيالات خدموا بها جلالب غير هي بوحدها، جات فنه سميه، حيت زويقتها جاية رومية، وحتى الصقلي اللي فيها ما جيش باين بزاف، فخدموا بها جليلبه غير هي بوحدها، يعني جليلبه ديما ماشي جليلبه للحضور. مازال الاخرين ممكن تديروهم للحضور، mais هادي جليلبه ديما حيت كيف قلت لكم زويقتها جات مغايرة وصغيره، وفي نفس الوقت ما باينش فيها الصقلي بزاف. شوفوا اللون كي جا معاها صراحة جا خطير، خرجها من داكشي. والثمن عاود نفكركم 400 درهم. هانتوما يعني بجوج بهم راه pack 400 درهم، يعني راه ثمن اللي مناسب. راه على فكرة راه جوهره راه غير بوحدها راه دايرة في السوق 300 درهم، حنا جوهره دايرين فيها ثمن مناسب. غزالين زعما لوينات سميه، لا زويقات زوينين وعرفتي زويقات ادميين، ولا اللوينات حتى هما نفس الشيء. كاينين هنايا عاوتاني لوينات اخرين، شفتوهم، وكل وحده عاوتاني على حسب الذوق ديالها، على حسب كيف بتخرجها هي في الخدمة في الفصاله، يعني حتى تبارك الله العيالات راه كل وحده تفنن في جليلتها تخرجها كي بغات. هانتوما شفتو كي تواتاو صراحة غزالين غزالين وخفيفة، و même temps كتستغلي القفطان بوحدو، كتستغلي الجلابه بوحدها. نهار العيد راكي لابساهم بجوج بيهم شي حاجة اللي هماويه وديال النفس. شوفوا هاد الزويقه الاخرى، راه هاد الزواقات كاملين درتهم لكم في فيديو داك النهارات بوحدهم، يعني اللي بغات تشوف اللوان ديالهم راه درت لكم داك النهار الفيديو بوحدها، ما معاهم حتى شي حاجة كاع هاد الزواقات، يعني اللي بغات تشوف اللوينات ديالها. واليوم ها هما مع الكريب نتوما، هذا جريء صراحة اللوينات غزالين. شوفوا هادي حتى هي، هادي الزواقه اللي وريت لكم قبيلة، هادي فيها غير 4 اللوينات. ها نتوما ها هي مع l'orange جات فنه، كيف ما ممكن الا بغيت ديري معاها الكحل راه ممكن، غير انا صراحة بغيت نهرس هذيك الضربة ديال الكحل. شفتوها جا غزال معاها، ثمن 400 درهم، راه داير لكم ثمن مناسب مشجع، يعني شعارنا ديال ديما هرس دقدق، كلشي لبس، كل وحده شهوتها الكريب مع جوهره، تلبسوا بالصحة والسلامة. ها نتوما وهذا اخر لون حطيت لكم، اللي عجبها شي لون كالعادة تسكريني la photo، راه نماري التليفون انا كنحطهم لكم في التحت، يعني تواصل معنا. بالنسبة la commande راه ما كتحتاجش شي حاجة كثيرة، يعني اللي بغات دوز la commande ديالها راه كتخلي السمية والعنوان، كندوزو لها la commande كتوصل ليها حتى للدار. la commande كتحتاج 48 ساعة يعني خارج مراكش، وفي مراكش راه النهار بنهار وكتوصل la commande. ها نتوما هادو هما اللوينات، ها هما انا نخليهم لكم تعاودوا تشوفوهم، اللي عجبها شي لون سكريني la photo ديالو، والثمن راه 400 درهم بجوج بيهم. هانتوما فهادي كانت هي التشكيلة ديالنا ديال اليوم، فهانتوما وخليتكم على خير ومرحبا بكم معنا.